اخ ايدي، اخ ايدي. يا شب، يا شب، انت تمام؟ يا شب ما تموت please، please ما تموت، عندي امتحان. انت تمام؟ قوم لو سمحت. تعال معي. اعطيني بس لو سمحتي بس نظارتي. طب تعال، تعال اغسل لك. لا، اخذك على المستشفى. طب ما بتعرفوش تسوقوا، ليش بتسوقوا؟ حقك علي، انا اسفه. اخ ايدي. تعال. بديش مي، بروح على المستشفى لحالي. انا اصلا بابا. باشا، شو بالنسبة للعم زهير؟ مين زهير؟ تبع سوق العصافير، هي طيرت العصافير؟ يا رجل هو انا فاضي للعصافير؟ هو تفكرني انا فاضي ما عندي شيء؟ لا عاد اذا انك مش فاضي برجع لك بعدين. لا لا تعال تعال. اقعد اقعد، بدي اياك. ماشي. شوف علي. لا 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 يمكن، لا يمكن، لا يمكن، انا بدي اصب لك. يا الله، ما شاء الله عليك، ما شاء الله. انت ضيف عزيز. الله يعزك طول عمرك، شكرا يا باشا. شكرا، بارك الله بيك. شوف علي يا غافل. نعم. موسم الانتخابات بتعرف قرب. نعم. وانا بحاجة اني اجمع ناس كثير. اكيد اكيد لازم تعمل هيك. وفي عندي عمال بالمصنع يعني مغلبيني شوي، وفي ناس محرضينهم علي. يا بي من هالناس والفسفسة تاعتهم هاي، والله انهم مشكلة. فانا بفكر اني اعزمهم هون. وتيجي انت. ايوه. وتحكي لك كلمتين تطر الجو. اسولف عنك يعني واعمالك الخيرية واشياء. ايوه. تسولف عن اعمال الخير. طب يا باشا ليش ما تسولف انت عن اعمالك الخيرية وتصير تعمل اعمال خيرية وتحكي لهم، مش اريح لك؟ يا غافل يا حبيبي، انت الناس بحبوك وقريب منهم، قريب كثير يعني. بس بالنسبة لاعمال الخير انا بعمل، بس انا بحبش احكي. صادق صادق. ما بحب احكي. صادق. فبدي اياك يعني تجيب سيرتي دايما. بالعاطل ولا بالخير؟ بالخير، بالخير، بالخير يا غافل، بالخير. انت شكلك صار لك اشي من الحادث؟ انت منيحة؟ انا منيحة، انت منيح؟ طب اركب معي لو سمحت. لا. يلا اخذك على المستشفى، يلا. تفضل تفضل. لا لا بدي اروح، عندي امتحان. معقول الناس نسيوني ولا نسيو تلفوني؟ راجع انا عم غافل، سالك وضعي ومسائل.